وقيل هذاك تاع اللي تيري في الدار، هذيك l'entraîneur تاع اللي تيري، دوكا ولا تيري في الدار. واش انا نعرفو في الدار، ولد صغير دير له هذيك ال pistolet تاع العين. تيري في الدار. تحبس في الحيط. كي ولا athlète de haut niveau تيري في الحيط في الدار، ما بقى والو. جاب لي ربي هو اللي اشتكى الوزارة وقالوا له دوك نسيو نعاونوكم هكذا. لا، المدرب هذا. قالوا إيه، نشوفوا المدرب. نشوفوا كيفاش نعاونوا. نعاونوكم، نشوفوا كيفاش نعاونوكم. لا، الوزارة ما تقولش كيفاش نشوفوا. نعاونوكم، الوزارة دير الواجب تاعها. كيف هذا نشوفوا كيفاش؟ تعاونك. علاه جاي يطلب؟ جاي يقول لك شوف، ما جاش يطلب، هذا athlète راح ي représenter l'Algérie. انت الوزارة دير واجب، دير خدمتك، وانت تعس la fédération باش دير خدمتها، وتعس ال comité olympique يدير خدمته، et ainsi de suite. يا ودي كيف يعني. هذا دوك نشوفوا كيفاش يا ودي نعاونوكم. يا ولدي راحت billet aller sans retour حتى ما لا راحت. مش علي. هذيك c'est خلينا grave. انا هذه انا نعرفها، c'est du sabotage. هنايا كما قال سمير، doit y avoir devrait ouvrir une enquête، c'est pas normal. matériel ما يلحقش، تروح ترفد ال matériel هذا، matériel واش بابور لبسه وهذا العفايس. كرامة. إيه، هذوك تروح l'aéroport تعطي chef d'escale، تقول له يرحم بابك، athlète تاعنا راح ي participer، يبعثوا لك مع واحد، اي واحد يجيبوه. تروح تشوف ال consul تاعنا يركبه لك، يركبك، قال له athlète de haut niveau. أي نعم، راح شو صار يركبك. انا نشوفوا الناس هي تركب، هي تجي، انا نشوفوهم هم يركبوا. السيد خالد عنده هذه شهر وحبس. اللامبالاة، هذه يسموها اللامبالاة. والله. نعم. غريبه.